السلام عليكم حياة. عليكم السلام. كدايره؟ لاباس الحمد لله. قولي لي سميت هاد الحليوه اللي تتصاوبي. هذه سميتها لسان العصفور. لسان العصفور. اييه، كنقول لها لسان الطير. لسان الطير، اييه. قولي لي المقادير ديالها. فيها واحد البيضه. اييه. فيها نص كيلو ديال الدقيق. اييه. وفيه واحد البيضه. اييه. فيه جوج معالق ديال الزبده. اييه. وثلاثة ديال الزيت. وشوية ديال القرفه، ونعجنو بماء الزهر وشوية الملحة. اييه. وواحد الخماره. حمراء وبيضه ولا؟ ايه، حمراء وحده. حمراء، اييه. كنعجنهم بماء الزهر. اييه. شوية، وكندير معلقه النافع ومعلقة ديال حبه حلاوة، تيطيبوا في كاس ديال الماء. اييه. وصافي، وكنعجن بهم، هي باش كنجمع تصفيهم العجينة. وتجمعي بهم العجينة. كنجمع اييه. بهم العجينة صافي، ومن بعد كنسرحها، نديرها كويرات. اييه. خليها تستراح واحد ساعتين. تغطيها بالميكا. اييه، باش تبقى رطبه. ايوا صافي، وكندير ليها وكنحلها بما هذيك مايزيلا. اييه. ومن بعد كن بدلك. شتك تدلك، اييه. اييه وصافي، ومن بعد كندير لها واحد نص طيبة في الخديم. اييه، والناس اللي ما عندهمش الخديم، حنا دابا حيت كاينين في العروبية، واللي ما عندهمش الخديم مقلة عادية. داك المقله عادية. اييه. الفراح، شي كيقول ليه الفراح. حنا تنقولوا الخديميه هو الفراح. اييه. ديروا في مقلة ثقيلة كما تنقول. اييه، حتى كتولي نص طيبة بحال هكا. اييه. ما تحمرش ليك. بحال الشكل ديال العجينة ديال الرفيسه. ديال التريد، لا شوية كتخليها ما كتخليهاش طيب بحالها شي شوية. اييه. ومن بعد كدوريه وتجمعيه بشوية الماء والدقيق وصافي. وحنا دابا غنقطعو تدهنيها فيه. منين سرحتيها دهنتيها بالماء والطحين. اييه صافي، دابا هاني وطويتيها على هذا الشكل هكذا. اييه. دابا تتقطعيها هكذا. دابا غنقطعها ونخليها تستراح حتى الصباح، ما حد العسل اللي يبرد ليا. اييه. حيت العسل صايبته. اييه، الله يعطيك الصحة. اييه. اييه صافي. وغتقليها. الصباح ان شاء الله نقليها ونديروها في العسل والصباح فيها في واجد. العسليه. وريني واحد الطريف بوحدو، طريف هكا قطعتي. ها هي. ها هي، تبارك الله. اي والله يعطيك الصحة. بصحتك. هاد الحلوة من الشواطر في مراكش. مرحبا بكم في مراكش. ان شاء الله. هي لاله حياتك، دابا هاد الحليوه ها هي بيتها في الفريكو ملي قطعتيها وداكشي، باتت في الثلاجة، في الثلاجة لتحت. الثلاجة لتحت. دابا ها هي تتقليها ان شاء الله. غنطفيوها ان شاء الله في العسل اللي صاوبت البارحة هو. هي قول لنا المقادير ديال هاد العسيله. هذاك فيه قراب ديال السكر. هي. وإترو ديال الماء، واحد الحامضه مقطعه على جوج، وواحد جوج عواد ديال القرفه. هي. صافي، كتخليها واحد كتديريهم فوق العافية حتى كتسمعي الكوكوط بات تصفر. هي. كتنقصي شوية وكتخليه 40 دقيقة. هكذا. من بعد كطفي عليه، كتخليه حتى كيبرد وصافي، وكتبقاي واجد هو هذا. تيبات ليلة كاملة. تيبات ليلة كاملة، يبرد على خاطره. مزيان. صافي، وتولي عاقد لنا بحال هكاك. صافي، الله يسهل عليك ان شاء الله. هي حليوه بسيطة وطبيعيه وعلى قد الحال. يعني شحال تتقال كاع تبارك الله هاد الحلوة؟ ماشي بزاف. شحال كاع؟ او ما نقدرش نقول لك، حيت دابا راه السكر غالي، ديال السكر راه غالي. بصح. والزيت تا هو شي شوية. بصح. المهم هي الحلوة ديال الدرويش. المهم بعدا راه درتي غير القياس، كل واحد يمشي على قياسو. سكتوا غير الاولاد. هذاك الشيء اللي كاين عندك، الحمد لله، اللهم لك الحمد. هاي جات ذهبية تبارك الله. باقي غادي تشد اللون في العسل. اييه. غادي تشد اللون. وباش وتزين. شي شوية ندير شوية الجلجلان. ولا كان عندك مثلا كاوكاو ولا لوز كاوكاو ولا على حساب الاختيار، على حساب ايوا. الاختيار، ماشي وتا الجاد. الجاد. الله يحسن العوانه. العسل تبارك الله اللون ديالو زوين. ها هي وجدات الحلوة. اي والله يعطيك الصحة لاله حياة. صحتك وراحتك. ها هي تبارك الله منين طابت وتزينات بالزنجلان. ايوا بصحة وراحة. صحتكم تنتوما، ونتمناو تجربوها ان شاء الله وتعجبكم، سهلة ورخيصه. يا هادي. يلا الله يعاونكم، باي باي.